السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. إخواني الأكارم، مرحبا بكم في هذا الفيديو الجديد بخصوص السيارات، حيث أعلن رئيس الجمهورية عبد المجيد تبون اليوم الاثنين بالجزائر العاصمة عن انطلاق الجزائر في تصنيع السيارات فيات الإيطالية في شهر مارس، حيث يتربع مصنع السيارات فيات الكاين في بلدية طفراوي بولاية وهران على مساحة عقارية تقدر 40 هكتار، ومصنع آخر مجاور ب80 هكتار، حيث يكون هناك تصنيع 60 ألف سيارة سنويا اعتبارا من العام الأول، وتصل إلى 90 ألف مركبة سنويا فيما بعد. كما ذكر في تصريحه أن هناك تصنيع الدراجات النارية في جالما بشراكة إيطالية كذلك. وفي الأخير نقول للشعب الجزائري مبروك السيارات الجديدة في شهر مارس، إن شاء الله كل مواطن جزائري يكسب سيارة جديدة. والسلام عليكم ورحمة الله. إخواني الرجاء الاشتراك في القناة لكي يصلكم كل جديد، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.